أدانت وزارة الخارجية السورية اليوم الأربعاء نشر مجموعات من القوات الخاصة الفرنسية والألمانية في منطقتي كوباني ومنبج في ريف حلب، معتبرة أن هذا التدخل السافر يشكل انتهاكا صارخا لمبادئ ومقاصد ميثاق الأمم المتحدة، وعدوانا صريحا على سيادة سوريا واستقلالها. وأكدت الخارجية تمسك الشعب السوري بسيادة واستقلال سوريا ووحدة أراضيها، داعية الدول المعتدية للصحوة من أحلام اليقظة والتخلي عن أوهامها وعقليتها الاستعمارية، لأن عصر الانتداب والوصاية زال إلى غير رجعة. ومن الجهة الثانية، نفت وزارة الدفاع الألمانية اليوم الأربعاء وجود قوات خاصة ألمانية في شمال سوريا، مشيرة إلى أن مثل تلك المزاعم المتكررة الصادرة عن الحكومة السورية خاطئة. وقال متحدث باسم الوزارة: لا توجد قوات خاصة ألمانية في سوريا، إنه اتهام خاطئ. وكانت وسائل إعلام عربية نشرت أمس أنباء مفادها أن دفعة من القوات الخاصة الألمانية وصلت إلى شمال سوريا بهدف الانضمام إلى فصائل المعارضة السورية هناك في عملية عسكرية ضد تنظيم الدولة الإسلامية داعش في محيط منبج في ريف حلب.